حنا شباب مغاربة من 20 فبراير وحنا كنخرجوا وغنخرجوا نهار 19 يونيو، حيت المطالب ديالنا مازال ما تحققاتش. حيت كنخلصوا وغيخلصوا ولادنا كريديات ما شديناهاش. حيت كنبغي هاد البلاد، باغي الاجيال الجاية تعيش بخير. حيت ما كاينش تعويض على البطالة كيف ما الدول المتقدمة. حيت القضاء ديال اللي عنده الفلوس وباك صاحبي، وبغينا اللي حكم يتحاسب وما يفلتش من العقاب. حيت من الشعب مازال كيوقفوا في التروطوار، ولاد الشعب مازال كيباتوا في الزناقي، علاش ما يستافدوش من الثروات ديال هاد البلاد؟ حيت ما كايناش الخدمة في هاد البلاد، كلشي بطالي، اللي عنده الدبلوم واللي ما عندوش. حيت المدارس والسبيطارات ولاو بالفلوس، واخا الناس كيخلصوا الضرائب. حيت اللي كيخدموا كيعصرهم 12 ساعة وبجوج دريال. حيت كاينه الزيادة في الاسعار والخلصه ديما هي هي. حيت بزاف ديال المناضلين مشدودين في الحباسات لحقاش دواء وبغاو مغرب يكون زوين. حيت شعلوا العافية في السكنة وكيريبوا على الناس البراك. 1981 2011 30 عام، في 81 خرجوا ولاد الشعب باش يطالبوا بالعيش الكريم وباش يعيشوا كمواطنين احرار. في 2011 خرجوا ولاد الشعب على قبل نفس المطالب، وكيف ما ديما المخزن كيتعامل مع ولاد الشعب بالطريقة نفسها وهي قمع ولاد الشعب. هاد المرة ولاد الشعب كيقولوا للمخزن ما نفكيش ما نفكيش مع الاستبداد مغربي وافشل. إذا الشعب يوما.